لازم تلبسي النقاب باش فيها شيء تحبي فيهاش النقاب. هذا هو الشرط تاعي جزائي. جولة واحدة بالاحكام مقودين ودوكا بتحقرني. دوكا في دبي كش ما تغلط تهضر ولا كش عفسه راني ياك. مقود عليك. ما دير والو. رفيق اقسم لك بالله انا انسان gentil، بصح لو كان نحب ندير، بصح انا انسان خاطيني، نحب ندير نقدر. ما انا انسان gentil، كي نحب ندير. والله يا رفيق غير نقدر نجي لك سبيطار نحي لك tuyau تاع dialyse نخليك تموت والله. نديرها. نعرف. يفيد ربي باش يفيد. نقطع لك tuyau تاع السيروم رفيق، انا مخول. شغل شغل الحكاية تاع عبد القادر ال secteur. رفيق. شغل الحكاية تاع عبد القادر ال secteur مع كادر japonais. انا كادر japonais وانت عبد القادر ال secteur. ايه اخي، دار له واحد ال blague يا اخي مع واسمو تاع ال tuyau اللي قال له انا حياتي كاع في ال Japon، قعد له على ال tuyau قتلو. هذا سكاتش. حكى له une blague. هذه وبعد دار. بعتها لك، وبعد بعتها لك. هذه في يامات الكاسيطه شفتها، هذه باين. لا لا، غير كيما ما عندهاش بزاف. هي كانت في هذيك l'émission تاع واسمو داني. داني الفرطاس. إيه. سلم عليه، سلم عليه رفيق، تعرفوا ثاني؟ عرفوا شنو، عرفوا de vue، هو يعرفني sûrement. باينة رفيق، شكون ما يعرفكش انت؟ اللي يعرف المقارون يعرفك رفيق. الحكم الاول احكام، ما تقوليش تحقرني ولا تنفذ يا اوكي عادي. وعندك وشنو؟ باري كدا انت تعرف مو خندوخ ما عندكش؟ وشنو ما كنت ما فهمتش. مو خندوخ، مو خندوخ تاع الالمان البنات. خندوق تاع العمار؟ شنو خندوخ ما عندكش؟ ما فهمتش. رفيق انت وليد سوسطاره ولا وليد؟ انا بيت سانت-توجان. وليد سانت-توجان. انا يقول لك شمو خندوخ عندك ما عندكش؟ Trabajo. Trabajo amigo عندك؟ خاطيني انا. Normal رفيق، انت عندك dialyse ماكش اللي يهضر معاك. تمر. شي هذه كاع. رفيق انت الحبس ما ياكسبتيكش رفيق انت. دير والله غير ديرها سمينه وخشينه ولا غتروح كاع كيما كاع الناس. والله ما تروح، انت ماشي سمينه، انت عندك غير طرباخ ولا ماخو خليها سمينه سمينه، انت تاع راسك غير بالو كاع. دار لي هكا حبيت تبازيني. لا normal، انا الدولة تاعنا كاع على بالها بلي نتكيف، كاع على بالهم انا بزاف نتكيف. رفيق. عرفوني تاع راسي، على بالهم بلي تاع راسي، بصح كاين des limites. Normal رفيق، normal normal. بوب مارلي، شكون بوب مارلي ويتكيف وجابوه sur scène في الانجليز مع قدام الملكة كاع. بوب مارلي كيتكيف كيلو في الشهر. اه. كيتكيف كيلو ماريخوانا في الشهر. عباك علاش مات بوب مارلي؟ Non. عباك هادو هما اللي الراسطه، كاين بزاف اللي دايرين في بالهم بلي الراسطه دير شعرك هكا وتكيف راسطه. يا عباك باللي عبدوا واحد الاله جاب لي ربي واسمه جا، normalement ولا يقدسوه ولا يعبدوه ويامنوا بالطبيعة بلا ما يامنوش بحاجة تشكك الدواء، ما يامنوش به. بوب مارلي تخلوه مسمار صديد وهذوك العفايس، فاهم؟ تيتانوس. ما حبش يدير، ما حبش. صحيح. ويا كي دخلوا جاب لي ربي هكذا parce que ما يامنش يامن غير بالطبيعة، كلش زعما طبيعي هكذا. داروا فاهم؟ فيلم عليه، شفتوا الفيلم تاعو ولا ما شفتوش؟ ما شفتوش، شفت تاع مايكل جاكسون قصدك؟ مازال ما شفت تاع مايكل جاكسون، شفت تاع بوب مارلي دار على الوالد، داروا عليه فيلم. والله انا هذه داروا فيه عليه فيلم. شاف ال live. اسف اسف. دقيقة نشوف بوب مارلي كاش كاين. ماذا سبب توفي بوب مارلي؟ ما هو سبب موت بوب مارلي؟ ما هو سبب موت بوب مارلي يا خو؟